نشكر الإمارات على المساعدات، وهناك تسقيف وزغاريت لقدوم الطائرات من بحر قطاع غزة. الشكر الجزيل كل من يساهم في مساعدات لقطاع غزة. الله أكبر. الله أكبر. للشعب الإماراتي. الحمد لله انه الله اعطانا كرتون، الحمد لله، مشكورين الامارات كل الدول اللي بتعطينا مساعده، الحمد لله الحمد لله، ربنا يعطيهم كل خير ان شاء الله، والحمد لله. الامارات شكرا يا عمي، يخلف عليكم. عاشت الامارات، عاشوا عاشوا الامارات، عاشوا. شكرا للامارات، شكرا. كل الحب لاخواننا في الامارات، والله يعطيكم العافيه وكثر الله خير. أنا بشكر دولة الإمارات على كل شيء بترميها، هي أول مرة آخذ علبة فول. بشكر الإمارات. أنا أخذت سبعة محفل اللي فيها حليب اللي فيها فلفل. شكراً للإمارات، تلقوا أمر كل يوم.